الله يخليكم، كافي انه نكون بمشاعرين مختلفة، كافي انه نكون بوجهين، وكافي انه نكون ما نعرف حتى نحب الحياة ونعيش. اذا انتم ما تسمعون اغاني، مشاهدات الاغاني اللي نص مليار من يشوفها؟ اذا انتم ما تسمعون اغاني وتستحرمون اغنية لابوبو اللي نزلت قبل اسبوعين، شلون عبرت اكثر من 100 مليون مشاهدة؟ اذا انتم تقولون حنينا للتربية القديمه، شفتوا شلون صرنا نريد التربية القديمه؟ هي هاي التربية الجديده. عفوا، اغاني محمد السالم من كنا احنا ب 2014 و15 من كان يسمعها؟ اغاني الفنانين محمد عبد الجبار منو كان يسمعه؟ اقنعوني انه بعمركم ماكو داخل عائلتكم اكو امكم لو اختكم لو بنتكم باكي على اغنية. الله يخليكم، الله يخليكم، ايش اكو هسه طفله لو طفل ما يسمعون اغنية لو ما يحبون لهم فنان؟ وين؟